حبايبي طلاب أولى ثانوي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر آدم أحمد. عاملين إيه؟ خلصتوا خلاص تالتة إعدادي الحمد لله من شهرين. دلوقتي بقى خلاص دخلنا على مرحلة الثانوي. بقالنا خلاص كبرنا وقربنا خلاص بقى نخش الجامعة وثانوية عامة. يعني ربنا معاكم يا رب ويقويكم. منهج أولى في التاريخ، منهج الترم الأولاني مثلا ومنهج سهل حلو مش وحش، يعني هو أسهل من الترم التاني. ماشي، وعندنا 9 دروس تعالوا نشوفهم مع بعض. التسع دروس اهمت. قال لي مدخل، اول عندنا وحدتين، كل الوحدة الاولى 3 دروس. عندنا حضارة والتاريخ، مصادر دراسة الحضارات، عوامل قيام الحضارات. يعني الوحدة الاولى دي وحدة سهلة تافهة، ما بتتكلمنيش عن تاريخ قد ما بتكلمني زي ما بنقول كده على فلسفة التاريخ. اللي هو التاريخ نشأ ازاي وازاي بندرسه، ايه بنحضر الدكتوراه في الفلسفة يعني التاريخية. الوحدة التانية بقى بتكلمني عن حضارة مصر ذات نفسها الفرعونية، يعني ملامح من تاريخ مصر. هيديني على 3 عصور في مصر اللي هي دولة قديمة وسطى حديثة، رمسيس بقى ونوسرت والناس دول. بعد كده بقى الحياة الاقتصادية، ازاي المصريين القدماء كانوا بيعيشوا وبياكلوا الكلام ده كله. حياة سياسية إدارية اجتماعية دينية ثقافية وفكرية. كل درس ايه عنوانه شرح نفسه. تمام. فالوحدة التانية يعني هي ايه صعبة شوية بس حلوة، معيش يعني في الأول وفي الآخر الترم ده أحسن بكتير من الترم التاني. إن شاء الله احنا الترم التاني بقى هناخد حضارة بلاد العراق، بلاد اليونان، الحاجات دي كلها. يعني انت تدرس حضارة بلدك أهون ما تدرس ايه حضارات الترم اللي هي حضارات البلاد الأخرى يعني الترم التاني. فإن شاء الله الموضوع يبقى سهل وجميل وخفيف وظريف ولطيف. ماشي. وفي نفس الوقت ايه لو اي حد حب يتواصل معايا في السؤال او اي حاجة ادي رقم تليفون اهو 012 85 12 69 73. ده محتاج واحد يلحن، يبقى 012 85 12 69 73. ماشي. اي سؤال مش فاهمه، اي جزئية، اي حاجة سواء اتصال او ايه واتس، ان شاء الله ايه هتوصل معاك باذن الله. تمام، نرجع تاني للدرس. حلو. تنساش بقى تعمل اشتراك في القناة وتديني لايكك الجميل كده، وتعالى ايه نسمي الله ونشوف اول درس اللي هو ايه الحضارة والتاريخ. طيب تعال ننزل بقى. كل دي طبعا مفاهيم هناخدها في المنهج، فعشان ما نضيعش الوقت كل درس هناخد فيه ايه مفهوم من المفاهيم دي. ماشي. حاجات بتاع يعني انتوا كبرتوا بقى خلاص، وانا متأكد ان انتوا شاطرين ذهب يعني. طيب درس يعني تافه، يعني مش هيعدي 4 صفح. ماشي، درس هو تافه جدا. يعني الدرس ده المفروض حتى لطلبة أولى إعدادي مش أولى ثانوي. طيب بيقول لي أول حاجة تمهيد. أقول لي يا عم التمهيد. قال لي في البداية تعالى بقى نجيب الهايلايت كده. قال لي في البداية كان البشر أسرا متفرقة يعيشون حياة التنقل والترحال بحثا عن الطعام. البداية دي اللي هي إيه؟ هي من ساعة مثلا من ساعة نزول سيدنا آدم على الأرض لحد ما نبدا نعرف ان نبدا البشر بعد كده يعملوا حضاره، ونعرف تحت يعني حضاره. يعني في البدايات اللي هي مثلا ده العصور القديمه دي، العصور اللي هي بنسميها عصور ما قبل التاريخ، كان البشر عباره عن ايه زي ما بنقول كده قبائل رعويه، او زي حياه البدو رحل. كل يوم يتنقلوا، مفيش حاجه بس اسمها وطن، دي بلدي ارضي، لا لا لا. انا يا دوبك اروح اصطاد غزاله اقعد عليها 3 ايام بعد وهكذا. طيب ثم تجمع بعضهم في جماعات صغيره بدائيه. بدل ما كل واحد قاعد لوحده او قاعد معاه 4 5، قال لك لا، طب ما نخليها 10 20 ونتجوز من بعض. زي نظام زي نظام ايه القبيله يعني. طيب طب احنا ليه نتجمع مع بعض؟ من اجل مواجهه صعوبات الطبيعه. طب احنا عارفين المثل اللي هو نمسك عصايه واحده نكسرها، لكن نمسك كذا عصايه ما نعرفش ايه نكسرها. والتعاون في الصيد. يعني انت دلوقتي واحد يصطاد غزاله، واحد يصطادها لوحده هيبقى اسهل، ولا 3 هيبقوا عليها؟ لا طبعا 3. وظلوا على هذه الحالة أزمنة طويل. نظام برضو الحياة الرعوية البدوية. ماشي. طيب تعالى نلغي الكلام ده لحد ما ثانية واحدة معلش.
لحد ما البشر هيبدأوا بقى ايه يستقروا مع مرور الزمن. عارفوا بقى استئناس الحيوانات. يعني استئناس الحيوانات نظام ان انت تربي الجاموسة، الغنم، الخروف يعني، وهكذا. كما عرفوا الايه الزراعة دي بقى اهم حاجة. دي كانت التريد ماركتنج بتاعة العصور القديمة. زي بالظبط كده في العصور الحديثة الصناعة، نظام الآلات، زي عصرنا دلوقتي التكنولوجيا والبرمجة والذكاء الاصطناعي والحاجات دي كلها. في الزراعة دي هي ايه؟ هي دي كانت اختراع رهيب بالنسبة للبشرية وقتها. ان انت ايه ده، تحط بذرة، تحط بعد كده تسقي شوية مية، وبعدها بكام شهر او كام يوم تطرح لك. يا ايه الجمال ده. وعرفوا مع حياة ايه الاستقرار. طبعا بس الزراعة محتاج ان انت كل يوم تشقر على الارض، وكل يوم تنزل مش عارف اللي هي بقى حاجات الفلاحة دي، فمحتاجة ايه متابعة باستمرار. فما ينفعش بقى حاجات التنقل، لا احنا لازم نفضل ايه، نفضل بس ثابتين في الارض دي. وعشان نأمن الارض دي محتاجين بقى جماعات وجيش، نبقى نظام ايه الدولة بعد كده نأسسها. ومن هنا نشأت أقدم الحضارات الإنسانية. ومع اختراع الإنسان للكتابة بدأنا بتدوين الأحاديث ومعرفة إيه التاريخ. معرفة إيه التاريخ. يعني الإنسان القديم أول ما كتب عرفنا عنه. طب لو الإنسان القديم ده اللي هو مصر القديم ما كتبش على جدران المعابد أو على الأستراكة أو الحاجات دي، هناخد الدرس التاني، ما كناش نعرف حضارته ولا نعرف أي حاجة عنه. ماشي. فالكتابة هي اللي إيه عرفت لنا. حتى عرفنا عرفنا حضارتنا إزاي؟ عن طريق حجر رشيد. حجر رشيد ده إيه؟ كتابة مكتوب عليه 3 لغات، يونانية، ديموطية، والهيروغليفية طبعا. طيب تعالوا بقى نبتدي ايه في الدرس ذات نفسه. اول حاجه بيقول لي هنا اللي هي ايه، اللي هي الحضاره. عايز ايه يا عم من الحضاره؟ سيبها في حل. تعالى نعرفك الحضاره. ماشي. قال لي الحضاره هي ثمره اي مجهود يقوم به الانسان. اهم بقى كلمه هي كلمتين جايين دول. نتيجه تفاعله مع البيئه. يعني هو تفاعل الانسان مع البيئه. طب انا بتفاعل مع البيئه ليه؟ عشان طبعا احسن ظروفي، احسن ايه ظروف حياتي. تمام. معلش الماوس معلق. على وجه الارض ماديا او معنويا لتعمير الكون الذي يعيش ايه فيه. يعني انا دلوقتي اي انسان اي بلد بتسعى ان هي تحسن من حياه مواطنيها. في نفس الوقت الانسان بدل ما النهارده اخد 10000 جنيه، لا انا ممكن عايز اخد 20000 جنيه، وهكذا. سواء ماديا او ايه معنويا او نفسيا، يعني ابقى سعيد. لتعمير الكون الذي ايه يعيش فيه. يبقى الحضاره هي ايه؟ تفاعل الانسان مع البيئه، ماشي، لتحسين ظروف حياتي ماديا ومعنويا لتعمير ايه الارض. ماشي. موضوع بسيط جدا وتافه. وحتى في سؤال حلو هو انهي الاول، الحضاره ولا التاريخ؟ من جاء اولا؟ السؤال ده هنجاوب عليه بس بعد ما نخلص الدرس كله عشان تفهم، وانت تقعد تفكر في السؤال ده عقبال ايه ما نيجي الاخر يعني. طيب تعالى بقى ايه، تعالى طبعا الكلام ده عارفينه. تعمير الارض واحده غايه الانسان. الظروف البيئيه لها دور كبير. زي مثلا الحضارتين المصرية والبابلية كانوا حضارتين زراعية. فينيقيا كانت بتقوم على التجارة. هناخد الكلام ده كله سواء الترم ده أو سواء الترم التاني إن شاء الله. لكل حضارة إسهامات. كلام إيه، كلام عام جدا يعني، ساذج يعني. طيب تعالى بقى إيه، هناخد عالم كبير جدا وعلامة اسمه ويل ديورانت. ويل ديورانت ده عامل كتاب اسمه قصة الحضارة، فمش عارف 10 مجلدات وأكتر كمان، هو ومراته. جايب لك بقى حضارات العالم كلها، من اول حضارات اليونان والمصريين ومش عارف مين، ومن الحضارات الوسطى. كل حضاره بمجلد تقريبا. راجل تقيل قوي يعني. لسه ميت يعني، هو في عصرنا يعني، كان لسه ميت مثلا من 30 سنه 40 سنه في الحدود دي يعني. ماشي. راجل معاصر يعني. طيب ويل ديورانت قال لك آه ليه مفهوم في الحضاره. عشان الانسان يعمل حضاره. يعني ايه حضاره؟ زي ما قلنا هو تفاعل الانسان مع البيئه. قال لي عشان الإنسان يعمل حضارة لازم له نظام اجتماعي يعين الإنسان على الزيادة من إنتاجه الثقافي. يعني نظام اجتماعي يعني دولة تحميني تراعيني، في صحة، في تعليم، في حياة كويسة، شوارع نظيفة، وهكذا، طرق وهكذا، وكهرباء، ولازم منه بقى من إيه، من الحاجات العصور بتاعتنا دي، ونت وهكذا. ماشي. كل ده بتساعد على إنتاج إيه الثقافة. تخيل أنت ما عندكش نت، هتعرف إزاي تعمل أبحاث؟ ما عندكش كهرباء، هو مش هيبقى في نت اصلا عشان تشتغل بيه عشان مفيش كهرباء. ماشي. طيب اهم بقى حاجه في الحياه الاجتماعيه دي هي الامان. هو انا هعرف اروح جامعتي ولا اروح مدرستي وبره في الشوارع في امان وحرايق ومش عارف مثلا
انفلات امني وبلطجيه وكده، لا مش هعرف طبعا. فلازم يكون في امان عشان اقدر افكر وابدع، ويكون في حياه واستقرار، سواء من الناحيه الامنيه او حتى مثلا من الناحيه الاقتصاديه وكده. ان انا مش عارف افكر طول ما انا مضغوط اقتصاديا، اكل عيالي منين، هروح الشغل ازاي، وهكذا. لانه اذا تحرر الانسان من خوفه، الخوف اكتر حاجه الخوف، تظهر لديه دوافع التطلع وعوامل الابداع والايه انشاء. انت بتعرف تشتغل تحت ضغط؟ لا طبعا. انت هتقول للناس سيبوني لما اهدى وبعد كده تعالوا كلموني. نفس الفكره، نفس الفكره. طول ما انت خايف ومضغوط مش هتعرف تفكر، لكن لما تهدى وتشرب كوبايه القهوه الجميله تعرف بقى ايه تفكر. ماشي. قال لك بقى نستنتج من ذلك حاجه مهمه جدا، وجود علاقه بين الاستقرار او الاضطراب، ماشي، او الاضطراب وقيام الحضاره. فمثلا هنلاقي ان في فتره الاستقرار الامني، ماشي، ووجود الدوله ووجود حكومه قويه، ادى الى ايه؟ ادى الى ان المصري القديم يبدع. زي مثلا في عصر بناة الاهرامات. بناة الاهرامات كان كان عصور قويه، ولكن في عصور الاضطرابات وعدم الاستقرار تعرضت بعض الابداعات للخطر، وانتظر ابداعات جديد. لما بقى فتره الثورات، ماشي، بتاعت العصور المصري القديم واحتلال الهكسوس والذي منه، كل ده طبعا مش هيخلي انسان يبدع ويبدا او يعمل يفكر. لا، ده الانسان ساعتها بقى او المواطن المصري يروح يحارب، يروح يحمي بلده وهكذا. فلازم يكون في امن وامان. طيب، الحضاره عامله زي كده لعيب الكوره، عمال كل شويه بينتقل من مكان للتاني، زي لعيب الكوره بالظبط كده. ميركاتو حضاري وتاريخي. طيب ازاي؟ قبل ما اقول لك ازاي، في بس كده حاجه ظريفه. قال لي ربنا خلقنا طبعا كشعوب وقبائل عشان نتعرف على بعض، ونتعرف على هويتنا الثقافيه والعقائديه زي الدين واللغه وهكذا. ماشي، تعالى بقى نعرف ازاي. قال لك الحضاره بتتنقل ما بين منطقتين، الشرق والغرب. هي ميركاتو كده، ريال مدريد برشلونه، تشيلسي ليفربول، وهكذا. تمام. قال لي يبقى هنا كانت بدأت في الشرق. مش احنا عارفين ان الحضاره المصريه هي اقدم حضاره في العالم، بعديها البابليه. يبقى بدأت فين؟ في الشرق، عن طريق مصر، بلاد النهرين. وبعد كده راحت لفارس، ماشي، اللي مع فرس جم احتلونا، وفينيقيا اللي هي بلاد الشام، اللي هي سوريا ولبنان دلوقتي. ماشي. كل ده لسه في الشرق، ما هو مصر وفارس والشام كل ده في الشرق. بعديها عملت بقى ميركاتو صيف، راحت مضت مع اوروبا وانتقلت الى الغرب، في بلاد اليونان اللي هم الاغريق، اسكندر بقى، بطليموس، لا بطليموس ده عندنا، اسكندر يعني، وابوه فيليب، وهكذا. والرومان في قاره اوروبا. الرومان طبعا نار على العالم بقى، هرقل، ماشي، فيليب بالعربي، الامبراطور ديقليديانوس، الاباطره دول. طيب، بعديها راحت غدرت بالغرب، رجعت تاني لبيتها الاصلي الشرق، اللي هي بقى الحضاره الاسلاميه، من عهد النبي عليه الصلاه والسلام لحد بقى لحد الدوله العثمانيه. قعدت كام سنه؟ 1000 سنه. تخيلوا، قعدت 1000 سنه. طيب، بعديها راحت غدرت بالشرق. انا بقول لكم بقى ملكات الصيف ما عندهاش ولاء، ما عندهاش ولاء. هو عيب القدره تبقى عنده ولاء للنبي؟ اهم حاجه الفلوس. نفس الفكره. طيب، انتقلت مرة أخرى بقى إلى الغرب، اللي هي بقى العصر بتاعنا الحالي. فكانت الحضارة الغربية الحديثة. للأسف مين متقدم أكتر؟ البلاد العربية والشرق الأوسط، ولا فرنسا وأوروبا وأمريكا ومش عارف كندا والدول دي؟ أكيد الدول دي. ماشي. فدلوقتي الحضارة الحضارة مركزها فين؟ في الغرب. ماشي. تمام. تعالى ننزل تحت كده. احنا خلصنا الحضارة. تافه. يعني الحضارة يعني ثمرة نتاج وتفاعل الإنسان مع البيئة لتحسين ظروف حياته، ماشي، وتعمير الأرض. طيب، الحضارة لازم لها زي على رأي ويل ديورانت، لازم لها أمن وأمان، ولازم لها استقرار للإبداع. طيب، الحضارة انتقلت، كانت فين في الأول؟ في الأول في الشرق، بعد كده راحت للغرب للرومان. كانت في الأول خالص في الشرق فين؟ عند مصر القديم. راحت للغرب الرومان، كانت رجعت للشرق تاني عن طريق الحضارة الإسلامية. وبعديها دلوقتي في أوروبا. مستقرة فين دلوقتي؟ في أوروبا. بس خلاص. ما بقول في صفحتين وصفحتين كمان، أغلبهم يعني بص احنا لخصناها
في يعني اقل من دقيقه. طيب تاني حاجه التاريخ، تافه هو كمان ما فيهوش حاجه. طيب ايه التاريخ؟ هو علم يتناول النشاط الانساني، ده حضاره، اللي هو تفاعل الانسان مع البيئه، ده بقى النشاط الانساني في كافه الازمنه، في كافه ايه الازمنه، لمعرفه الماضي. يعني امبارح ده كان تاريخ، خلاص امبارح تاريخ، وفهم الحاضر اللي هنفهم النهارده نعمل ايه عشان نعمل ايه بقى استشراف المستقبل. كل ده ناخده من ايه؟ من التاريخ. طيب وهناخد تحت 4 حاجات عشان تفهمنا الكلام ده كويس. بس دلوقتي التاريخ يعني ايه؟ هو علم، مش التاريخ علم بتعمل له ليه اقسام وليه كليات وليه ابحاث وهكذا، يبقى علم. يبقى علم يتناول النشاط الانساني في كافه الازمنه لفهم او معرفه الماضي وفهم الحاضر واستشراف المستقبل. طيب ايه بقى ايه لازمه دراسه التاريخ؟ يعني احنا عرفنا ان هو فهم الماضي والحاضر واستشراف المستقبل، انا برضو معلش انا هستفيد ايه؟ يعني انا عايز افهم بس. طيب تعالى بقى انا ايه هقول لك اهميه دراسه التاريخ بطريقه مفصله شويه. قال لي اول حاجه استخلاص العبر من تاريخ الامم السابقه. استخلاص العبر من تاريخ الامم ايه السابقه. تعالى ندي مثل على طول. تعالى ندي مثل ايه على طول. ننزل تحت اهو، استنى اهو، تمام. قال لي حرص الشعب المصري على التمسك بوحدته والالتفاف حول جيشه في الازمات التي مرت بها مصر، وكان اساس تقدمها هو الحفاظ على الايه الوحده، على عكس الامم التي مزقتها الخلافات والصراعات ايه الداخليه. ماشي، يعد قراءه جيده لتاريخ الامم ايه السابقه، ان انا اتعلم من غيري وعشان ما اقعش في اخطاء. يعني عارفين احنا زي ما قلت ايه التاريخ بيعيد نفسه، لا انا مش عايز بقى يعيد نفسه معايا في الوحش، انا عايز يعيد نفسه معايا في الحلو بس. سواء يعني اتعلم من غير الوحش او الحلو. يعني احنا دلوقتي لما نيجي نتقدم مش هنتعلم من اوروبا العلم بتاعهم ونتعلم، يبقى ده يعد قراءه جيده لتاريخ الامم السابقه. ماشي. دلوقتي لما نيجي نتقدم مش هنعرف مثلا مثلا الصين عملت نهضتها الاقتصاديه ازاي وخرجت ازاي من ازمات المجاعه بتاعتها، ده قراءه جيده لتاريخ الامم السابقه، وهكذا. ماشي. طيب تاني حاجه ابراز القدوه الايه الصالحه عبر التاريخ. يبرز القدوه الصالحه عبر ايه التاريخ. زي مثلا صلاح الدين عمر بن الخطاب مع بيت الايه مقدس. مش دايما بنسمع نقول امتى يجي صلاح الدين، امتى يجي واحد عادل زي الفاروق مش عارف مين، امتى مش عارف يجي لنا واحد زي مثلا اخلاق النبي مثلا عليه السلام، وهكذا. كل دول ايه كل دول قدوات صالحه وقاده عظام لازم نحتذى ايه بيهم ونتعلم منهم. ماشي، وناخدهم قدوه ونكرر ايه سيرتهم الكويسه. ده طبعا ايه تاريخ. مش سيدنا عمر ده ماضي وماضي قوي كمان تاريخ. صلاح الدين نفس الحكايه. ماشي. يبقى احنا قلنا دلوقتي حاجتين. اول حاجه اللي هي ايه قراءه جيده لتاريخ الامم السابقه، واستخلاص القدوات ايه الصالحه من الماضي والتاريخ. طيب اخر حاجتين قال لي يبرز اهميه تنميه الشعور بالمسؤوليه والحرص على مكاسب المجتمع. مش انت دلوقتي لما يجي مثلا شهر اكتوبر بالذات 6 اكتوبر بنحتفل كمصريين وبنحس بالفخر اللي احنا قدرنا نكسب العدو ونحرر ارضنا، وسينا دي بالنسبه لنا حته غاليه علينا وممكن اي واحد من 100 مليون يضحي بنفسه عشانها وعشان البلد عموما. ده ايه مسؤوليه. زي بالظبط كده بيتك، اي حد يجي على امك يجي مثلا على اخوك اي حاجه، واخد بالك انت هتحس بالغيره كده والمسؤوليه، انت مسؤول منهم عايز تاخد حقهم، وهكذا. يبقى زي مثلا اهتمام المصريين باثار وتراث اجدادهم ومحافظتهم ايه عليه. احنا دلوقتي بنعمل متاحف زي متحف مصر الكبير، زي متحف الحضاره في الفسطاط، عشان نهتم بتراث اجدادنا ونراعيه ونعرضه قدام الناس. لكن احنا لو ما عملناش كده واخدين بالكم يبقى الاثار تتسرق والتاريخ ده مش هنهتم بيه. طب ايه اللي خلانا بنعمل كده؟ عشان المسؤوليه، حاسين ان دول اجدادنا يا جماعه ولازم نحافظ ايه على تراثنا، وهكذا. طيب اخر حاجه اسمها اهميه البعد عن التعصب. اهميه البعد ايه عن التعصب، يعني انفتاح الحضاره الاسلاميه على الحضارات الاخرى زي الحضاره الفارسيه والهنديه واليونانيه والرومانيه. ماشي. فأخذت منها عدة علوم وطورتها لتخرج للعالم في صورة إبداعية جديدة، فكانت نواة لبناء الحضارة الأوروبية الحديثة. يعني إيه؟ يعني ما تقولش
لا دي اوروبا او دي امريكا ناس غيري، لا مش هاخد منهم. لا ده اكبر غلط. اكبر ايه؟ اكبر غلط. الفرس، الحضاره الفارسيه اللي هي الساسانيه دي اللي احنا حاربناها واسقطناها ايام الخلافه الراشده، دول كانوا ايه؟ دول كانوا دوله مجوسيه بيعبدوا النار، والد الاعداء لينا. الد الاعداء ايه؟ لينا، لدرجه ان النبي صلى الله عليه وسلم غضب من الحاكم بتاعهم قال ايه؟ اللهم مزق ملكه. يعني انتوا متخيلين النبي صلى الله عليه وسلم دعوا عليه من كتر ما الفرس كانوا قارفين العرب وقارفين المسلمين، صح؟ احنا دلوقتي كمسلمين هم الصحابه سيطروا على اهل فارس وعلى بلاد فارس. هل بقى الصحابه راحوا مثلا احتقروا الفرس او مثلا خلوهم مواطنين درجه تانية وثالثه وقال لك حضرتكم ما تلزمناش؟ بالعكس، ده الدواوين وكيفيه اداره الدوله والتنظيم والبريد والحاجات دي كلها خدناها من بلاد فارس. كان الفرس هم اللي ايه عملوها واحنا خدناها منهم. يعني الحاجه كويسه خدها من غيري والوحشه ابعد عنها، ماشي؟ وده ادى الى ايه؟ ادى الى بيسموها تلقيح حضاري، اللي انا اخد الحلو واطوره واسيب ايه؟ الوحش. لا لا، مش محتاج حاجه من الكتب المجوسيه، انا خلاص عندي القران. الحاجات دي بالنسبه لي ملهاش لازمه، لكن محتاج علمهم زي ما قلت لك، الدواوين والبريد والى اخره والعملات وهكذا. ماشي؟ مش احنا كنا بنتعامل بالدراهم الفارسيه وفضلنا نتعامل بيها عادي حتى في فتره مين؟ فتره النبي عليه الصلاه والسلام او فتره الخلفاء رضي الله عنهم. وده ادى الى ايه بقى؟ ادى ان اهل فارس يخرجوا لنا اعظم علماء في الحضاره في عصر الاسلام. يعني تخيل مثلا اعظم عالم في النحو المفروض يبقى ايه؟ عربي، مش النحو ده لغه عربيه؟ لكن اعظم عالم في النحو خرج لنا منين؟ من فارس، اللي هو سيبويه. اللي هو مين؟ سيبويه. علماء السنه، علماء مين؟ السنه السته اللي احنا بنفتخر بيهم ولحد دلوقتي بندرس كتابهم، واللي هم اللي حافظوا لنا السنه، اللي هو زي النسائي ومسلم والصحيح مسلم يعني وابو داود والناس دول والترمذي. كل دول مين؟ فرس. كل دول خرجوا من بلد فارس. نعم. اللي كانوا امبارح اصلهم مجوس دلوقتي بقوا ايه؟ اكثر الناس ايمانا على وجه الارض. ويسبق على كده الهندي. يعني برضو الهندي على فكره الهنود هم اول ناس ترجموا كتابهم في العصر العباسي، زي ما خدنا عارفين حركه الترجمه في العصر العباسي، بيت الحكمه وكده، ماشي؟ وهكذا. وتعلم خدنا برضو الارقام الهنديه اللي هي 1 2 3 4 زي ما بنقول عليها ارقام عربيه، كانت في اصل هنديه، ماشي؟ نفس الكلام اليونان والرومان لما خدنا بقى ايه؟ كتب ارسطو وسقراط والحاجات دي كلها وترجمناها. كل دي طبعا حاجات ايه؟ كويس، ماشي؟ يبقى بعد عن الايه؟ عن التعصب. ما اقولش لا دول غيري، دول ناس غير لغتي وديني ماليش دعوه. لا، ده ايه؟ خطأ كبير. اللي اخترعوا لنا الاسلحه الحديثه دول الغرب. هل معنى كده نرجع نحارب بالسيوف والدروع؟ لا، ما نحارب ايه؟ نحارب بالدبابات وبالاسلحه والطيارات وهكذا، ماشي؟ طيب اخر جزئيه معانا. ايه ده يا مستر اخر جزئيه؟ احنا كده قربنا نخلص. اخر تكايه زي ما بنقول. والتكايه دي هي اهم تكايه في الدرس كله. اهم تكايه في الدرس ايه؟ في الدرس كله، ماشي؟ سهله برضه ان شاء الله، مش صعبه. قال لي العصور التاريخيه هي بدات باختراع الانسان للكتابه. مش في حاجه اسمها عصور ما قبل التاريخ؟ طب ليه سميناها عصور ما قبل التاريخ؟ عشان ما نعرفش عنها حاجه. يعني ايه ما نعرفش عنها حاجه؟ او ليه ما نعرفش عنها حاجه؟ عشان الانسان ما كانش بيكتب فيه، لسه ما اخترعش الكتاب، فبالتالي خلاص مجهودك كله راح لو حصل مجهود يعني في الفتره دي، تمام؟ لكن في الوقت ده اللي هو اختراع الانسان للكتابه، كتب لنا بقى الانسان انا عملت كذا سنه كذا، وملك رمسيس عمل مش عارف حارب قادش ومعركه قادش وهكذا، ماشي؟ يبقى العصور التاريخيه بدات امتى؟ باختراع الانسان للكتابه واستعمالها في تدوين الاحداث. دي بقى اهم حاجه. ومظاهر الحياه المختلفه لدى الشعوب القديمه. مش شرط يدون حروب ومعارك سياسيه عسكريه، عادي يدون حصل مثلا أزمة اقتصادية، مجاعة، مش فيضان كده يعني. طيب المؤرخين اللي هم الناس أهل التاريخ علماء التاريخ قسموا العصور التاريخية ل4 عصور. 4 إيه؟ عصور. دي بقى مهمة جدا. أول حاجة عندنا اسمها العصور القديمة. العصور إيه؟ القديمة. طب العصور القديمة دي معلش من فين لفين؟ واحد دلوقتي عشان في العصور القديمة؟ أكيد لأ. العصور القديمة دي من إمتى لإمتى؟ قال لي من أواخر الألف الرابعة قبل الميلاد، ماشي؟ لحد سنة كام؟ 476 ميلادية. 476 ميلادي. اشمعنى 476؟ قال لي عشان سقوط الإمبراطورية الرومانية الغربية. ساعتها الإمبراطورية الرومانية
كانت انقسمت لقطعتين، الامبراطوريه الرومانيه الشرقيه اللي هي الامبراطوريه البيزنطيه، والامبراطوريه الرومانيه الايه الغربيه. الغربيه دي ما كملتش كام سنه وجي قائد الماني اسمه اودوكار انقلب على الامبراطور وانهاها. فلما انهاها حصل ايه؟ بدل ما كانت اوروبا الغربيه اللي هي النمسا والمانيا وفرنسا وانجلترا والدول دي دوله واحده، لا اتفككت، بقت اسبانيا دوله، فرنسا دوله، وهكذا. ماشي. فعشان ده حدث عظيم جدا، فالمؤرخين وقفوا عنده قال لك بس من اول هنا والعصور القديمه انتهت خلاص. يعني من اول يعني رمسيس وسنوسرت ومش عارف مين لحد دقلديانوس وفيليب العربي ومش عارف هادريان كل دول بنسميهم ايه؟ عصور قديمه. شوف انت بقى ايه 4000 سنه، انت متخيل الرقم؟ ماشي. طب العصور دي استفدنا منها ايه؟ يعني ال 4000 سنه دي الانسان ابتكر فيها ايه؟ عمل فيها ايه؟ عمل فيها الزراعه، ساعدته على الاستقرار، دي اهم حاجه. عمل فيها ايه؟ الزراعه. عرف فيها الكتابه، يكتب الكتابه الهيروغليفيه والكتابه المسماريه في بلاد بابل العراق. عمل فيها مقابر ومعابد، يعني شيد في المعمار. وعمل فيها حضارات زي ما خدنا فوق، اللي هي الحضارات بتاعت الشرق والغرب القدماء زي اليونان والرومان وفينيقيا، عراق، فارس، مصر قديم. شوف عمل فيها ايه؟ يعني 4000 سنه الراجل ما كانش نايم على السرير، الراجل برضه عمل حاجات كويسه سواء مصر قديم او يوناني او فارسي او هكذا. ماشي. طيب دي بنسميها عصور ايه؟ قديم. طب بعد ال 476 يعني 475 احنا كده دخلنا فين؟ بعد القديمه دخلنا في العصور الوسطى. دخلنا في العصور ايه؟ الوسطى. ماشي. طب الوسطى ابتدت من 476 لحد سنه كام؟ 1453. اشمعنى التاريخ ده؟ معلش يعني اشمعنى؟ قال لي التاريخ ده اللي فتح فيه السلطان محمد الفاتح اللي هو محمد الثاني، ماشي، القسطنطينيه، وانهى الامبراطوريه مين؟ الرومانيه الشرقيه اللي هي الدوله البيزنطيه يعني. ماشي. فبالتالي اعتبرناه حدث عظيم جدا، فقال لك لا احنا لازم نقف عند الحدث ده وايه ونعمل عليه سبوت لايت. سبوت ايه؟ لايت. ماشي. طيب وبالمناسبه على فكره، بالمناسبه يعني نهايه العصور الوسطى مش المؤرخين مش متفقين على التاريخ ده، يعني هو في اربع اراء. في اللي قال لك مثلا اكتشاف كولومبوس 1492 لامريكا، ماشي، يعني بعد التاريخ ده بحوالي 40 سنه. وفي اللي قال لك مش عارف العصور عصر النهضه، في مش عارف يعني في اربع ايه؟ اربع اراء. ولكن ايه الراي الاكثر قبولا، راي جمهور المؤرخين، هو الراي ده اللي بتاع سقوط مين؟ القسطنطينيه. ماشي. طيب حصل ايه بقى؟ يعني انت بتتكلم من 476 ل 1453، انت بتتكلم في 1000 سنه. حصل ايه بقى في ال 1000 سنه دي؟ قال لي اول حاجه انتشرت المسيحيه. ساعتها بقى ظهرت الديانه الايه؟ المسيحيه، وبدات تنتشر بقى في اوروبا وفي مصر وهكذا. وسيطرت الكنيسه الكاثوليكيه في اوروبا على شتى نواحي الايه؟ الحياه. تمام. ساعتها البابا في روما، البابا في روما كان هو سيد كل حد. الامبراطور ده ما هو الا مجرد لعبه في ايديه. كانت دوله دينيه اوروبا، ماشي، لعبه ايه في ايديه. الامبراطور هيزعل البابا، البابا يصدر له فتوى مش يعزله بس، لا ده يخليه مهرطق ويحرمه من الجنه ومش عارف يدخله النار، حاجات غريبه كده. ماشي. طيب فكل ده طبعا ايه؟ سطوه وسيطره الكنيسه الايه؟ الكاثوليكيه في اوروبا، اللي هي الفاتيكان دلوقتي وكده. ماشي. قيام نظام الاقطاع وسيطرة الجهل والتخلف في أوروبا اللي هي إيه؟ عصور الظلام. إيه نظام الإقطاع ده؟ نظام الإقطاع ده عبارة عن راجل غني معاه فلوس يقوم مثلا مشتري أراضي كتيرة جدا. ممكن عادي يشتري أراضي مثلا ربع الدولة، أو ممكن يشتري أراضي دولة كاملة، يعني معاه أراضي كتيرة جدا. فبالتالي أنت مش هتلاقي في البلد كلها غير مثلا 5 10 هم اللي معاهم الأراضي إيه؟ معظم أراضي البلد. ماشي؟ وبقى أغلب الناس شغالة عندهم. أغلب الناس شغالة إيه؟ عندهم. فده بنسموه الإقطاع. بنسميه نظام ايه؟ الاقطاع. طيب الكلام ده طبعا في اوروبا ادى برضو لايه؟ سيطره الجهل وايه؟ والتخلف. يعني تخيل انت عندك بابا بيقول لك مش عارف الارض هي مركز الكون، وعندك راجل اقطاعي، راجل معاه فلوس كتير عمال مش عارف يستعبد للفلاح ويضربه ومش عارف ايه الكلام ده كله. اكيد هيبقى في جهل ايه؟ تخلف وعدم امان وهكذا، اللي هي عصور الظلام في اوروبا. تخيل اوروبا عاشت 1000 سنه على 1000 سنه وهي نايمة على الصحة، حرفيا ميتة إكلينيكية، داخلة في غيبوبة 1000 سنة. بس إيه؟ حد هيقول لي ده العصور الوسطى كلها أسود في أسود، بالعكس ده بالنسبة لنا كلها أبيض في أبيض. ليه؟ عشان ظهر بقى إيه؟ الإسلام وبداية انتشار الإسلام والفتوحات إيه؟ الإسلامية. وانتشار الفتوحات إيه؟ الإسلامية. يبقى إحنا واخد حاجة إصدار الحضارة العربية الإسلامية اللي هي إيه؟ حضارة بلاد المسلمين، أموية، خلافة راشدة، عباسية، سلجوقية، وهكذا.
من الصين شرقا حتى الأندلس مين غرب. تلاحظ ان في العصور الوسطى اغلبها او هي اصلا قايمه على الدين، يعني هي كانت في الاول مسيحيه، اول مثلا 500 سنه مثلا، اول مش عارف كام سنه مسيحيه، وبعد كده راحت ايه للاسلام، كلها قايمه على الايه، على الدين، والدين ليه ايه، ليه هيبه وليه مكانه كبيره جدا ايه في تاثير في الاحداث في الوقت ده. ماشي، فده مهم جدا. خلاص، يبقى اول ما يقول لي في اي سؤال في دين سواء اسلام او مسيحيه يبقى عصور الوسطى نمبر. طيب، خلصنا العصور الوسطى، دخلنا على العصور ايه اسمها العصور الحديثه. العصور الحديثه من امتى؟ احنا وقفنا اخر مره فين؟ 1453 اللي هي سقوط، اللي هي اسطنبول بعد فتح القسطنطينيه. ماشي، لحد امتى بقى؟ لحد 1914 اللي هي قيام الحرب العالميه الايه الاولى. ماشي، حصل ايه بقى في الفتره دي؟ برضو دي كام سنه؟ دي حوالي 600 سنه او 500 سنه و 550 سنه كده. حصل ايه بقى في 550 سنه دول؟ قال لي اول حاجه ظهور النهضه الاوروبيه. النهضه الاوروبيه، فاكر اوروبا اللي كانت نهايتها كلينيكيا 1000 سنه، بداوا بقى صحوا من النوم الحمد لله ربنا شفاه. فبدا بقى يظهر لي المفكرين فلاسفه مونتسكيو بقى جان جاك روسو، وبدا يقولوا يلا يا جماعه عايزين ننهض وثوره فرنساويه والليله دي كلها. وقيام الثوره الصناعيه، ما طالما في حريه وفي امن وامان زي قال ويل ديورانت هيبقى في ايه ابتكار، والابتكار ده طلع لي مين؟ الثوره الصناعيه. يعني ايه؟ يعني الات، بدل ما انا اشتغل بايدي واخيط، لا في مكنه خياطه تخلص لي الدنيا في ساعه، قصدي في دقيقه، وهكذا. ماشي، وقيام حركه الكشوفات الجغرافيه، اكتشفنا بقى ان في قاره اسمها استراليا، قاره اسمها امريكا الجنوبيه والشماليه اللي هي العالم ايه الحديث، وراس رجاء الصالح اللي هو الطريق الشهير، وهكذا. وقيام حركه الاستعمار الاوروبي. مش في الفتره دي انجلترا احتلتنا في مصر 1882، يعني في العصور الحديثه. ماشي، هي احتلتنا احنا بس، دي احتلت فرنسا، اسف احتلت مصر، وفرنسا احتلت الجزائر، بقت ليله نص بقى كل العالم كله مقسم على ايه؟ فرنسا وانجلترا، استعمار. وبلجيكا بقى ومش عارف ليله، ليله بيضاء قوي في الحاجات دي. تمام، فهيقول لي بقى احتلالات، مش عارف، يقول لي ثوره صناعيه، الكلام ده كله عصور ايه حديثه. اخر جزئيه هي التاريخ المعاصر. التاريخ المعاصر اللي احنا ايه اللي احنا فيه من 1914 لحد دلوقتي، اليوم اللي انا بصور لك فيه الدرس ده، اللي هو قعدت كام سنه؟ عدى قصدي الايه ال 100 سنه. ماشي، داخلين على 120 سنه. ماشي، حصل ايه بقى في ال 120 سنه دي؟ ها، ده في حرب عالميه اولى صح؟ حصل في حرب عالميه ثانيه، حصل فيه قنابل نوويه اتضربت على اليابان وتلوث نووي وهكذا. شاطر، يبقى الظهور. وفي نفس الوقت مصر، مش مصر اتحررت الحمد لله. هو دلوقتي تمشي في الشارع تلاقي عسكري بيكلمك انجليزي، تلاقي مش عارف انجليزي وكده، لا خلاص بقى الحمد لله محررين. يبقى اول حاجه ظهور حركه التحرر والاستقلال. كل دوله بقى خدت ايه حريتها خلاص، كل الدول دلوقتي تقريبا بقت حره، مفيش دوله محتله خلاص، كل ده تحكم نفسها من الاستعمار. والثورة المعلوماتية والتكنولوجية والاختراعات العلمية المتنوعة. المتنوعة. ماشي؟ طيب، مش انت دلوقتي عايش في زمن النت والكهرباء والاي اي ومش عارف كل ده في العصر اللي انا بكلمك فيه، صح ولا انا غلطان؟ تمام. وهبوط الانسان على القمر واستكشاف الكواكب الاخرى، ده احنا دلوقتي عايزين نروح نعيش في المريخ يا راجل، قمر ايه بس؟ طيب، والحروب العالمية المدمرة للبشرية. مش بقول لك حرب عالمية تانية وفي نووي اتضرب على اليابان، صح؟ خلي بالك ان الثلاثه اللي فوق كانوا حلوين للبشر، من ايجابيات هذا العصر اللي احنا تحررنا، دي حاجه حلوه، وان في اي اي ومعلومات وتكنولوجيا دي حاجه حلوه، وان الانسان راح القمر واستكشف المريخ والحاجات دي حاجه كويسه جدا. فدي ثلاث حاجات ايه حلو. في ثلاث حاجات بقى وحشه، اللي هي زي ما بقول لك الحروب العالميه المدمره للبشريه. الحرب العالميه الثانيه دي بلوى لوحدها راح فيها 20 30 مليون انسان، ليله سوداء يعني. طيب، وتلوث البيئة، ده خلاص كام سنة مش هنلاقي فيه أسماك في المية دي، المية من كتر البلاستيك والقرف اللي بنرميه فيه. ماشي، والجو نفس الحكاية، احتباس حراري ودخان وكربون وحاجات دي كلها حاجات وحشة طبعا. وتفشي الأمراض إيه الخطيرة، طبعا محدش ينسى من 6 سنين فيروس كورونا. ماشي، طيب، فكل دي طبعا من الحاجات الإيه السيئة. تمام. تمام، بس كده. بس كده الدرس خلص، الحمد لله. يعني بص، الدرس كله في 3 صفح، يعني تخيل درس وانت في ثانوي 3 صفح، بقول لك يعني ده في اولى اعدادي الدرس مش 3 صفح. الحمد لله، يعني درس ايه، درس جميل وخفيف. تعالى بقى ايه
السؤال اللي انا سألته لك في الاول، انهي اول، الحضاره ولا التاريخ؟ انهي اللي جه الاول، يعني انهي يسبق من؟ طيب تعالى نشوف ونحل. احنا خلاص خدنا الدرس، ماشي. قلنا ان الحضاره هو ثمرة تفاعل الانسان مع البيئه، ماشي، لتعمير الكون وتحسين ظروف الماديه والمعنويه، صح؟ صح. طيب تعالى نشوف التاريخ. تعريف التاريخ ايه؟ قال لي هو علم، مش التاريخ ده علم، يتناول النشاط الانساني في كافه الازمنه لمعرفه الماضي وفهم الحاضر واستشراف المستقبل. طيب برضو انهي جه الاول؟ طيب اللي جه الاول وهو التاريخ. ليه اشمعنى التاريخ؟ مش التاريخ ده زمن عمال بيعد؟ يعني من ساعه ما ربنا سبحانه وتعالى خلق الشمس والقمر والليل والنهار، ده تاريخ، خلاص احنا كده دخلنا في زمن، ايام بتعد، صح؟ تمام. يبقى حتى من قبل كمان نزول سيدنا ادم على الارض، كل ده تاريخ. مش فيه كانت الديناصورات عايشه والكلام ده كله عايش قبل ما سيدنا ادم ينزل على الارض، صح؟ كل ده تاريخ، ماشي. وبعد سيدنا ادم لما قلت لك احنا في الاول خالص كنا عايشين حياه بدائيه، حياه التنقل، كنا في مجموعه قبائل رعويه وكده، تمام. كل ده تاريخ. لكن حضاره بقى اللي انا اتفاعل مع البيئه واعمل حضاره زي حضاره مصر وكده. فحضاره مصر دي جت امتى؟ جت بعد ملايين السنين لما ربنا خلق الكون. تخيلوا، جت بعد ملايين، ماشي. فكل ده طبعا فكل ده التاريخ عمال بيعد من قبل الحضاره المصريه ما توجد، تمام. فهي دي هي دي الفكره. فالتاريخ هو الزمن باختصار. التاريخ هو الزمن. احنا دلوقتي في الشرق مفيش حضاره، صح؟ هل معنى كده الزمن ما بيعدش؟ لا، احنا في 2026، من سنه كنا 2025 والسنه الجايه 2027، الزمن بيعد. انت بقى عايز تلحقه الحقه، انت حر، انت حر، ماشي. هي دي الفكره، ماشي. فده سؤال مهم جدا وحلو، فكان لازم نوضحه ونعمله. هنا برضو في حاجه غلط، بيقول لي من اقوال الامام ابو حنيفه النعمان من قرأ التاريخ زاد عقل. هو مقوله طبعا صحيحه وكل حاجه، بس مش من اقوال الامام ابو حنيفه. ابو حنيفه راجل فقه، راجل دين، اللي جابه في التاريخ. لكن المقوله دي مقوله الجبرتي، اللي هو مؤرخ مصر المعاصر بتاع محمد علي والحمله الفرنسويه، ماشي، حتى بيسموه شيخ المؤرخين. فطبعا دي خطا، من قرأ التاريخ زاد عقل، ودي للجبرتي مش ابو حنيفه. خلاص. طيب زي ما قلت لك انا كده الدرس الحمد لله خلص، ماشي. ادي طبعا احنا عارفين ان الاسئله 70 80% منها تشوز، اختيارات MCQ، 3 4 اسئله بس هم اللي هم المقال، تمام. تعالى بس نحل بس كام سؤال، ماشي، عشان بس ندي فكره عامه بس. بيقول لي هنا يتضح من تحليل البيانات الموضحه على العمله المقابله، ادي العمله الجنيه المصري، اول جنيه يصدر في التاريخ، انها تنتمي لعصور تاريخيه تتسم بايه؟ بص، عشان الصوره مش واضحه فتلاقي مكتوب عندك هنا 1899 اللي هو تاريخ صدور الجنيه، خلاص، كان عامل البنك الاهلي. لكن المهم الجنيه ده انت لو يعني محتاجه واحد عنده بس معلومه بسيطه. اول ما صدر امتى؟ صدر من 100 سنه مثلا، او اكتر من 100 سنه كمان. يعني 100 سنه دي كنا احنا فين؟ كنا احنا محتلين من انجلترا، صح؟ صح. بدا الصوره توضح لنا، اللي هي عصور عصور حديثه، مش بقول لك استعمار، بعصور حديثه على طول. طيب تعالى بقى نشوف الاختيارات. سياده نظام الاقطاع في اوروبا، هو سؤال انا مالي ومال اوروبا، احنا في مصر، مش ده جنيه؟ هو مش ده جنيه ولا مش غلط؟ سنترال بانك او ناشونال بانك اوف ايجيبت، ماشي، ايجيبت مصر، ماليش دعوه باوروبا. قيام حروب عالميه مدمره للبشريه. طب مال الجنيه ومال الحروب طب حتى احنا الحروب العالميه ما اشتركناش فيها، سواء اولى ولا ثانيه، مالناش دعوه بيها، ماشي. طيب ازدهار الحضاره في بلاد الشرق، احنا كنا مين؟ بقول لك الانجليز محتليننا يا راجل، تقول لي حضاره مين؟ بس صلى على النبي عشان ما نتحرر الاول. يبقى انتشار حركه الاستعمار الاوروبي، تمام. فحتى الانجليز هم ساعتها اللي اخترعوا لنا او اقترحوا علينا فكره ان احنا نطبع ورق بنك نوت. دلوقتي كان زمان طبعا زي ما انت عارف بنتعامل بالفضه والذهب، ماشي. حتى البنك الاهلي برضو اللي طبعه كان بالمناسبه برضو البنك الاهلي هو اول بنك طبع الجنيه. ما كانش لسه بنك مركزي. البنك المركزي ده هيتعمل في الستينات، عبد الناصر هيعمله، ماشي.
فالبنك الاهلي ده اصلا كان بنك ايه؟ بنك سويسري او بنك عمل تبع اجانب ايطاليان وكده، رفائيل ساويرس وكده. ماشي. فلحد بعد كده برضو ما هيتأمن برضو عبد الناصر يجي يأمن اللي هو بنك الاهلي بتاعنا اللي انت عارفه، بتروح تاخد منه فلوس معاشات، باباك ياخد منه مرتب وكده. خلاص. فدي طبعا ايه؟ انتشار حركة الاستعمار الاوروبي. طيب تعالى مثلا ايه نشوف ده. تخطط مظاهر الحضارة نطاق محيط الكرة الأرضية خلال، يعني احنا احترفنا بره بقى، رحنا للقمر، استكشفنا مريخ، رحنا مش عارف في فضاء، مش عارف مين، الكلام ده كله. الكلام ده امتى؟ مش محتاج يعني التاريخ المعاصر، اكيد مش محتاج التاريخ المعاصر. هبطنا على القمر، مش الامريكان هبطوا على القمر في الخمسينات؟ اه. طيب الخمسينات دي امتى؟ التاريخ معاصر. مش التاريخ المعاصر بدأ من 1914 لحد النهارده، لحد 2026، صح؟ كل ده تاريخ ايه؟ تاريخ معاصر. فاهم؟ عشان كده بقول لك ان اخر جزئيه دي اللي هي حديث ومعاصر ووسطى وقديم بيسالني عليها بالهبل في الدرس ده كتير كتير. برضه العيال بتغلط ايه؟ طلبه بتغلط فيه، فلازم تاخد بالك منها كويس ايه؟ قوي. طيب ظهر الاعتماد على الطاقه الحفريه كبديل عن القوه العضليه. بدل ما انا اركب مثلا عربيه بكريتا بحصان او اسوق عجله وكده، لا انا عندي عربيه دلوقتي شغاله ببنزين. ماشي. في الانتاج خلال ايه؟ طبعا العصور الحديثه. العربيات ظاهره بقالها كتير جدا. ماشي. وحتى بيقول لي الطاقه الحفريه دي ظهرت امتى؟ ظهرت في العصور ايه؟ الحديثه. ماشي. طيب حلو الكلام. اللي هي قيام الثوره الصناعيه ايه ولازم ايه. ماشي. ناخد مثلا سؤال تاني، مثلا ده عشان في الصور. بيقول لي الصور دي تعبر عن احد مظاهر الحضاره التي نشأت في العصور الوسطى، يعني عايز من الصور دي حاجه نشأت في العصور الوسطى. معبد ابو سمبل قديم، اهرامات الجيزه قديم، برج ايفل لا ده عصور ايه؟ عصور حديث، عشان هو اتبنى في 1800 في القرن 19 يعني. ماشي. طيب هيبقى لنا مين؟ جامع الازهر. عشان اقول لك اي حاجه فيها دين، كنيسه، جامع، مسيحيه، اسلام، عصور ايه؟ وسط على طول. تعال نشوف سؤال مقالي كده، ننزل لتحت شويه. بص في كام سؤال، يا نهار ابيض كتير. فماشي انت بقى ايه؟ برضو في اي حاجه مش عارفها بعتها زي ما قلت لك، ادي الرقم اهو، بقول لك تاني اهو 012 8 5 1 2 6 9 7 3. تواصل معايا يا حبيبي وانا ان شاء الله ارد ايه عليك. طيب تمام. السؤال ده جميل جدا. ما علاقه بين دراسه التاريخ والحضاره؟ فهقول له ان لما درست التاريخ عرفت، اتضح لي أن هناك حضارات كثيرة غير حضارة بلدي، زي ما قلنا حضارة اليونان، حضارة بابل، حضارة فارس وهكذا. وهناك اختلافات وثقافات أخرى ماشي تختلف عني، سواء اختلافات ثقافية، دينية، اجتماعية وهكذا. كل ده عرفته منين؟ بس التاريخ. لو أنا ما بقراش تاريخ هعرف منين أنا كمصري إن في حاجة اسمها حضارة اليونان مثلا أو حضارة الرومانية؟ مش هعرف. لازم أدرس مين؟ أدرس الماضي، التاريخ يعني. خلاص؟ طيب استنتج العلاقة بين الثورة الصناعية وظهور حركة الاستعمار الأوروبي. هقول له إن لما الثورة الصناعية تم اكتشافها لقيت مش كان هناك رغبة في أن يكون هناك مواد خام، وأوروبا تفتقر المواد الخام. مواد خام سواء طاقة أو سواء مواد خام زراعية، قطن وكده. فكل ده لازم إيه؟ لازم نروح إيه؟ نكتشف حاجات بره. ماشي. عشان ناخدها. يعني تخيل كولومبوس لما راح اكتشف أمريكا راح اكتشفها ليه؟ عشان عايز توابل. توابل الكمون والفلفل الأسود والملح والحاجات دي نحطها. سبب اكتشاف أمريكا؟ أي. أمال ليه سموهم الهنود الحمر؟ عشان هو كان فاكر نفسه هو في الهند، عايز يعمل طريق للهند، راح اكتشف كده أمريكا بالصدفة كده. ماشي. طيب فبالتالي رحنا بنستكشف العالم عشان ايه؟ ننال خيراتهم. ناخد مش عارف البترول من الجزيره العربيه، ناخد القطن من مصر، ناخد مش عارف الكاكاو مثلا من الكونغو تحت، بلجيكا احتلت الكونغو كتير وهكذا. ماشي. يبقى اقول له ادت الثوره الصناعيه الى حاجه الدول الاستعماريه الكبرى الى مواد خام ماشي لصناعه المستلزمات الصناعيه، وفي نفس الوقت محتاجه برضو الى اسواق لصرف وتجاره البضائع التي ايه صنعت. زي كده بالظبط ايام الاحتلال الانجليزي، كان الانجليز السلع الاوروبيه الانجليزيه ارخص بكتير من السلع المصريه. تمام.
فبالتالي مصر بالنسبه لانجلترا منجم ده بتكسبها فلوس، عشان انت عندك بقى شعب كان ساعتها مثلا عامل 10 مليون او 20 مليون نسمه. تمام. ف 20 مليون بيشتروا مني كده مصلحتي طبعا. ماشي. ماشي. كفايه كده عشان الدرس ما يطولش اكتر من كده. ماشي. والدرس بيقول لك ايه سهل تمام وجميل. الدرس التاني بقى مصادر درس الحضارات، الدرس طويل شويه صغيرين يعني، بس برضه سهل وجميل، ما تخافش منه ان شاء الله خير. تمام. تابعني بقى باذن الله عشان كل ان شاء الله تنزل الدرس التاني ومراجعته وهكذا. وتنساش لايك الجميل والسبسكرايب. تمام. وادي رقم تليفوننا للمره الثالثه 012 8512 697 ايه 3. تمام. لو في اي حاجه مش فاهمها، اي سؤال، اي جزئيه، اي حاجه، انا ان شاء الله هبقى معاك باذن الله. تمام. ربنا يا رب يوفقكم ويكون في عونكم وتشرفوا اهاليكم ايه في الاخر. ما تنساش بقى ايه الاشتراك والتابع. ماشي. تمام. يلا. السلام عليكم.